مشاهدي قناة سكينة بن جلون، مرحبا بكم في هذا البودكاست اليومي ديالي. Alors je fais هذا البودكاست باش بعدا نشكركم على التعاليق ديالكم وعلى الدعم ديالكم اللامشروط، وفضلا وليس امرا تابوناو عندي في la chaîne، خاصنا نطلعوها ل 100 K. Donc هذا هو الدعم اللي تقدروا توفروه ليا، هو انكم تابوناو بشده وحرارة وتكتبوا لي التعاليق باش تعاونوني في الازمة ديالي انا اللي فيها دابا. درت واحد ال live في تيك توك، فتحت تيك توك حاليا باش ندير نداء باش نلقى شي محامي اللي غينوب عليا ويدير معايا يعني الحل، لان ما عنديش كيفاش نخلصو. نديرو تحديد الاتعاب في الاول ولا نديرو بمقابل انني غادي نعطيه واحد l'échange de visibilité. مهم نشوفو شنو كيفاش يمكن له يعاونني في الاستئناف على الطلاق. الطليق ديالي، المفاجاة الصادمه اللي توصلت بها اليوم انه مشى للمحكمة ودار لي الاستئناف على الطلاق، واخا انا ملي خرجت من الحبس قلت له انا ما بقيتش باغية منك والو، ما غنستنف لك لا على المتعة لا على النفقه. اذا به هو اللي مشى دار الاستئناف على الطلاق، يعني داكشي اللي هو خاف منه داروا ليا. فحسبي الله ونعم الوكيل في هذا الظلم والعدوان وهاد هادشي اللي باقي داير ليا. يعني هاد الطلاق هذا ما بغاش يسالي المسلسل ديالو. انا دابا كنقولها امام المغاربه، اتصلوا بيا الصحافة اللي كنت كندوز معاهم في الاول، بغاو يديروا معايا لقاءات، قلت لهم نتوما شنو درتوا ليا؟ انا رفضت، انا دزت معكم في الصحافة وكل شيء، واش حليتوا لي شي مشكل؟ واش عاونتوني انني ندخل المكانات الموطو عندي في الدار؟ ملي استشرت مع واحد المحامي اليوم قال لك غيحسب عليا انا هاد 10 شهور ديال الكرا اللي دازت، alors que الكرا بسميت الطليق ديالي، وهو اللي خرجني من الدار ديال الكرا، حتى العدة ما خلانيش ندوزها فيها. العدة normalement كتكون المراة عندها الحق في 3 شهور في السكن اثناء العده. اذا بي انا داك المبلغ اللي خرج لي ديال العدة مبلغ غير كافي باش انه يسدد داك المبلغ ديال الكرا. خرجت لي 20000 درهم، يعني بحال قلنا 6000 درهم في الشهر، alors que الكرا بوحدو عليه 12000 درهم. عاد الاحتساب يعني كيطلع ليا الكرا بمليون ونص. ما عليناش. بقيت جالسة في ديك الدار لان ما عنديش فين نحط حوايجي، ما كاينش تواصل مع الطليق ديالي، ما بغاش يخليني يعني ياخذ من عندي البيوتا ديال الدراري، حوايجهم داكشي، ما كاينش كاع في مرة تواصل. Donc انا ما قدرتش نلوح بيوت ولادي ولا نبيعهم ولا، لان غي démontaw غادي يخسروا. وبقيت كنقول لهم غدا دابا ولادي ils vont me réclamer ورجعوا لعندي. اذا بان نهار على نهار كتزاد الفجوة ديال العلاقة، انها كتزيد تخسر مع ولادي، ما كاينش تواصل، انا ما قادراش انني نتواصل معاهم. J'ai essayé de faire le pas la première fois، la deuxième fois تلاقيت بنتي في الزنقة ومشيت نسلم عليها وحليت الباب ديال الشيفور ديال الطليق ديالي، هو يجرني من قرفاتي ودفعني، قال لي ما عندكش حق تقيسي لي طوموبيلتي، بغيتي ولادك سيري خذيهم بمفوض قضائي. انا غناخذ ولادي بمفوض قضائي، ما عنديش اولا فلوس المفوض القضائي كل ساعة نبقى تابعهم، ثانيا هذوك فلوس المساطر ما بقيتش قادرة عليهم، ثالثا واش جوج فرانك اللي خرجت لي انا في الحضانة هي اللي غادي تهز لي اربعة الاولاد اللي كيقراو في مدارس la mission. ماشي حيت كنعظم la mission بحال اللي كتبوا لي في شي تعاليق، لا، لان ولادي في واحد le système scolaire ميمكنش نخرجهم من دوك المدارس ديالهم ونمشي نديهم لمدرسة حكومية اللي اصلا ما غتقبلش بهم، ما عندهمش niveau العربية requis. Donc ما يمكنليش انا نغامر بربعه د الولاد وانا بوحديتي. ماشي انا اللي قررت هاد الطلاق، ماشي انا اللي بغيتو، ماشي انا اللي جريت فيه، باش انني نتحمل هاد المصاريف كلها ونتحمل هاد العبء كامل. انا فاش كنت كنولد الولاد je n'ai jamais imaginé انه غيطلقني ويلوحني نعاود à zéro ويخليني في دار الكرا وما عنديش المكانة ديال المونطو. Donc كنت كنقول مع راساتي راه دابا يعاونني، زعما غيعاونني فيهم كاع. شنو هو الحالة اللي كانت يمكن لها توقع؟ كان يمكن له يموت، غنكون ارملة، غنكون وارثه الملاير. راه دابا كيبني عمارة فيها R+5 وم lancer la commercialisation، طلق ال ads في الفيسبوك باش الناس يشريو من عنده les appartements. بدل السمية، ما بقاش سميت هذاك السمية ديالو اللي كنت شهرتو بها، يعني هذيك راه شهره ماشي تشهير، وبدلها وباقي لابع على société باش انا نشد في البوله ديال 90 الا درت عليه الاستئناف على الطلاق. انا كنت ما بغيتش دابا الاستئناف على الطلاق، دابا غير ديك الفلوس اللي خرجت لي المحكمة خلينا نخرجوهم من المحكمه، نسدد بهم مشاكلي، نكمل بهم ال chantier ديالي، نلقى فين نسكن. هو لا، يعني ما ديك الفلوس ديال المتعة ما نشريش بهم حتى وقيده، ما غنتمتعش بهم، لان la somme ديال les montants ديال الدعاوي الاخرين اللي عليا والصائر اللي عليا. والمحامون الاخرين في الدعاوي الاخرين، ils vont pas couvrir la somme ديال ديك المتعه، donc غيفوتوا ديك la somme ديال المتعه، وغنصدق انا هاد الطلاق مخلصاه من جيبي، يعني غندوز من اغلى طلاق لارخص طلاق في المغرب غير بالتعسف وبهادشي ديال القوانين وثغرات القانون اللي كيلعب عليا بهم. Voilà، c'est ça. ملي بقيت كندي ونجيب في الهضره، قال لي داك المحامي: انت ضربتي الحبس فابور، ما بغيتيش تنازلي على ولادك باش تخرجي، وانت دابا راه ما عندك لا ولاد لا والو في الواقع. قلت ليه اه. قال لي: وعلاش ما تنازلتيش عليهم؟ قلت له: حيت ديك الوقيته انا ملي كنت مسجونه كيقول لي تنازلي على ولادك بحال اللي تيقول لي زعما سيري موتي ولا ما عمرك ما غتشوفيهم. دابا ملي خرجت واصطدمت بالواقع وهنيت وكتشوف راسك الفلوس عيب باش انني نديرهم وباش نبقى نحافظ على داك المستوى المعيشي ديالي، بدا كيبان ليا تقولبت. علاش ما تنازلتش على الحضانة د ولادي وخرجت؟ علاش انا غادي ندير البطالة ونضرب 3 شهور الحبس؟ هذه اكبر تقوليبه في حياتي، شمس العشيه، وانني ما تنازلتليش على الحضانه، لانه عيشني في l'insécurité financière. وفاش المراة كتعيش في l'insécurité financière هي اكفس حاجه. انا جربت ال saisie، جربت الحبس، جربت الولاد يتقلبوا عليا، جربت نعيش بلا ولاد، وجربت قلة الفلوس. واصعب حاجة في هادشي هذا كامل، نقولها لكم انا face، هي قلة الفلوس وهي l'insécurité financière. شنو هي l'insécurité financière بالدارجه؟ هي عدم الثقة وعدم الامان، وما كيكونش عندك مدخول وما عندكش منين تصرف وما عندكش كيفاش تحافظ على المستوى المعيشي ديالك. فهذا هو vraiment المشكل الكبير اللي انا كنعاني منه كسكينه بن جلون. فلهذا ما نبغيها لتا شي مرأة، ما نبغيها حتى شي مرأة. وللاسف القانون في المغرب لا يساعد. القانون في المغرب ما كيعاونش المراة انها يعني حقوقها يكونوا مضمونين في الطلاق بصفة تلقائيه، انها تحافظ على نفس المستوى المعيشي ديالها قبل الطلاق. يعني القانون في المغرب بحال قلتو التجربة ديالي كتعلم المغربيات انهم وديروا علاش ترجعوا، حضيو راسكم، راه الا دار لكم الصابونه غتوليو بحال سكينة بن جلون. هادشي اللي ما بغيناش. المرا تطلق وتعاود à zéro، المرا تطلق وتنوض تبيع ذهبها باش تعيش، المرا تطلق وتمشي للدوري الخليجي. راه الرجال اللي بحال الطليق ديالي كيدفعوا عيالاتهم يمشيو للدعاره من العربية تاع عربيت، وسير عاوتاني دير ليا تشهير ولا دير ليا شي دعوه اخرى. راه هادشي اللي كتدفع مراتك ديرو. وانا الا مشيت في هذيك الطريق، ديك الساعات عاد قول لولادي امكم راه prostituée، امكم راه كت prostituée باش تجيب الفلوس، ومن حقي، لان كيفاش غادي بغيتي نجيب لك هاد الفلوس وحتى المتعة طمعتي لي فيها، بغيتي تستنفع عليها وبغيتي تنقصها ليا؟ يعني انت كتقول لي بالعربية عربي تسري بيع لحمك. شنو بغيتيني ندير؟ مشيت كندير الاشهارات، الناس اللي كنمشي عندهم الاشهارات كتمشي كت contacter هم، ما تخدموش معاها. بديت كنخدم في ال chantier ديالي، وقفتيه ليا ومشيتي كدير ليا شكايات وتعيط المقدم وتعيط الشرطة الادارية ودير لي شكايات في la commune. هذاك الشيء بزاف عليا انا. ما بغاش ينساني، ما بغاش يبعد من طريقي، ما بغاش يعطيني اتساع، وتابعني في المحاكم. وهذا جهد الا جهد الله، حسبي الله ونعم الوكيل. والله يجازيكم بخير في التعاليق الا شي واحد يتطوع ليا باش يتكلف ليا بالمصاريف المحامون ديال الاستئناف، باش ان المحامي ما ياخذش ليا 25% من المبلغ ديال المتعه، يتواصل معايا ولا يصيفط ليا في l'adresse de collab@سكينة بن جلون. الا شي واحد قادر انه يفك لي هاد المشاكل ديالي، انا مستعده ونديرو معاه à l'amiable، انني نتنازل ليه الحضانة ديال الاولاد، مستعدة نتنازل عليهم دنيا واخره، مستعدة غير يحبس عليا الحرب المحاكم. انا ما بقيتش قادرة نسايرو في المحاكم، ما بقيتش قادرة نمشي للمحاكم. بغاني ما نشوفش الاولاد حياتي كامله، ما نعاودش نشوفهم حياتي كامله، نعتبر راسي ما عمرني ما ولدت، عمرني ما تزوجت. سالينا، ما نهضر عليه ما يهضر عليا، وغنفوض امري الى الله. ولا كتب لي شي واحد المقراج في التعاليق غنقول ليه تحرق. Alors انا مستعدة ندير مع هاد les solutions كاملين، وانا اصلا ما كنجبدوش ال content ديالي مع حميده الستار وعلى عشاء عمل ولا d'autres paramètres كاع ما كندوي عليه اصلا. وكندير اشهارات avec les grandes marques، وكنحاول نزيد القدام ونبين الصورة ديال المراة الايجابية القوية اللي كتبني راسها من بعد الحبس. ولكن انا كنبني راسي، هو كيجي كيريبني en deux deux. حسبي الله ونعم الوكيل. انا مستعده. انا ندمت لي ما مشيتش للدوري الخليجي والله، حيت شرفت، عندي 38 عام، ما كاينش باقي اللي غادي يقبل عليا لا راجل لا حتى شي حاجه. كون مشيت، كون جلست تما من 2024 2000، كون درت علاش نرجع. كون جيت دابا شريت دار فين نسكن ياك، وكرا خلصت هاد الكريديات اللي عليا وهاد الديون، وكرا خلصت هاد المحامون، كرا فكيت اموراتي معاه في المحاكم. Mais صدقت ماشي احترافيه، ماشي محترفه، ماشي سوقي خاوي، ما كنعرفش ندبر. هذه هي الحقيقة وهذا هي الواقع. وغندي التهمة فابور ديال حميده الستار وديال الشبهات عاش عمل، alors انا ما دايرة حتى شي زفته في الواقع. Donc لهذا ارجوكم، لما اللي بغى يعتقني واللي بغى يعاوني، c'est maintenant ou jamais. الجلسة عندي في le début le 3 6، juste après العيد. انا عمرني ما عيت ولا كنعيد ولا كنشري حولي، ولا يسحب لهم الناس راني باغية ندير ال AdSense باش نشري الحولي. ما كنشريش الحولي، ما كنعيدش. راه ما عمرني ما عيت مع الطليق ديالي، ما عمرنا ما كنا كنشريو الحولي. كان كيجي العيد الكبير كنخويو، كنسافروا، كيعيدش. ماشي من النوع اللي كنعيدو ولا كنديرو داك فرحه العيد. اصلا دابا ما نفرح العيد الصغير، راك شفتوني دوزتو كي الكلبة بوحديتي ودقيت على جارتي ما لقيت ما نفطر. ودابا العيد ديال الحولي، حميد قال لي جي تعيدي معايا ومرتو، الله يجازيهم بخير. Mais زعما انا ماشي النوع اللي نقول لك نمشي عند دارنا غيعيدو، ما كنعيدوش حنا هكا كعائله مغربيه، ما كتعيدش من الاخر. والله ما كبرتش في الطقوس اللي غنقول لكم ولا عشت فيهم. 18 عام وانا مع طليقي، وقيلا peut-être مرة وحده ذبحنا الحولي شي مره، je me souviens même plus. Donc ما عندناش العادات والتقاليد، وانا ما عنديش في القاموس، وعايشين هكاك. إي ولادي اللي غتقولوا غيتفكروا في العيد، وما تفكروش امهم في نهار العيد الميلاد ديالها في الحبس في عكاشة عادي تفكروا العيد. Donc انا غسلت يدي على هذاك العائلة وعلى الولاد وعلى كلشي. وانا نداء، الطليق ديالي الا كيسمعني ولا عائلته، سكينة بن جلون مستعدة تنزل لك على الحضانة الولاد، غير حبس عليها عافاك الدعوي في المحاكم. ما بقيتش قادرة نخلص المحامون باش نتبعك. انت عندك الفلوس ميسور سعداتك، ودابا يمشيو لك باذن الله، لان هادشي كتير. وانا ما بغيتش نتبعك لا في ضرائب لا في DST لا في حتى شي حاجه، لان وهادشي بزاف، هادشي بزاف. Mes amis، اللي بغى يعاوني، l'adresse de collaboration ديالي، بالمعقول يكتب ليا. اما التعاليق والخاص ما كنقدرش نجاوب عليهم، كنجاوب tout ce qui est عام. ما نخليش عليا انا اللي الحجج، لان ما خلا ما خرج فيا، خرج فيا مع واحد الجمعية بلا بدون ديك الاسماء، انني كنصيفط تصاوري للسواعده، alors ما عمري ما صيفط تصاوري للسواعده. ودابا في حين في هاد الظروف هادي غير صيفطوهم. الا كان شي سعودي يجي يخلص عليا انا هاد المحاكم ويخلص ليا هاد الديون اللي عليا وينقذني من هاد المشاكل، انا مستعدة نمشي للدوري الخليجي. غير عتقوني وحق الله العلي العظيم. بغيت لي يخرجني من هاد الازمة حيت عيينا، عييت ما نبكي على المشكل المغاربه، عييت ما هذا. دابا قال لك فيها اكراه بدني الا ما خلصتليش انا ديك 10 المليون في التشهير. باقي لي الدعوة ديال التشهير، باقي لي الدعوة ديال الافراغ، طرد السكن المحتل، باقي لي الدعوة ديال الاستئناف على الطلاق وعاد استنف عليا دابا، باقي لي عرفتي شحال من دعوه في المحكمه. داكشي لا يعد ولا يحصى. واش انا اي درهم غنصورو دابا خدامه عليه، سواء بال collaboration في السوشيال ميديا ولا في اي حاجه، غنصورو غنبقى نعطيه للمحامون؟ واش غنوقف على رجليا؟ بكري وقفت على رجليا. الله يجازيكم بخير، اللي قادر يعاونني، الا كان شي راجل معقول للزواج، انا مستعدة نتزوج، ندرق كمارتي، مستعدة ندير معاه اي حل غير ينقذني من هاد الطليق ديالي. J'ai plus envie de نبقى نمرض معاه، راه y en a marre. واش انا ما نخرجش ناكل لا نتعشى لا نشرب لا حتى شي حاجه؟ راه كنخرج ندير عشاء امل حيت ما كان عندي ما ناكل في الدار. بالعربية ما عندي حتى حاجه، الثلاجة ما خداماش، البوطه ما خداماش، مكانه الموضوع حيدها لي من نهار اللي طلقت. Donc اكثر من هاد الظلم العدوان والعنف راه ما كاينش، عنف اقتصادي وعنف معنوي. وساكته وكنضحك وكندير ستوريات وكنتمرقن وكنطلع اللايفات، ولكن انا صافي j'en peux plus، la vérité، بلغ السيل الزبا. S'il vous plaît، aidez-moi. الا كان شي واحد يتدخل باش هاد الطليق يحبس عليا هاد الاستئناف الطلاق. ما بقيتش قادرة نمشي للمحكمة الاجتماعيه، اقسم لكم يمينا. يحيد عليا الطلاق، يحيد عليا ال saisie، حتى ال saisie خصني ندير دعوه رفع الحجز. و y en a marre بهاد les frais المحامون، y en a marre، y en a plus que marre، j'en peux plus. شنو بغيتي؟ جي جلس حدايا. شنو بغيتي؟ بغيتي الطوموبيل نردها لك؟ قول لي خصني الطون فلانه، صافي بغيت منك الطون. واش تدي الملاير؟ واش كتبني دابا عمارة غير gros œuvre 2 مليار وجي تضحك عليا انا تدي ليا 2 فرانك؟ راه ما عمري ما غنوصل لل niveau de vie ديالك، ما عمري ما غنوصل للملاير اللي ديتيهم دابا نتايا. وكان كيسحب لي عندي حقي ونصيبي في الثروة ديالك، ولكن القانون غا كان كيتضحك عليا هو ChatGPT، تيقول لي راه عندك الحق في اقتسام الاموال المكتسبه. ما عندي الحق في حتى زفته. كدوز السعايه وما رفضوها ليا دابا ابتدائيا في المحكمة الابتدائيه. donc لاش غنمشي للمحكمه؟ لاش غنمشي للمحكمه؟ انا غير البارح داو لي 16000 درهم من la banque ديالي. donc ماشي غير فيا وفي الحيط. علاش غير انا اللي كتجي فيه الدقه؟ علاش بنادم طاغي وعنده النفوذ ما كتجي فيه حتى شي حاجه؟ ها علاش قلت لكم انا خاصني نهاجر وخاصني نخوي البلاد pour ça. عافاك حبس معايا هذاك، اقسم لك يمينا je suis prête، عمرني ما نعاود نقول لك نشوف ولادي. ماشي ولادي، ولادك نتايا. صافي، انا غير تسخرت. خذ كلشي، ربح بكلشي. ياك ديتي الفيلا، ديتي اثاث ديالي، كتجلس على ال fauteuil menotté، كتجلس على، خذ كلشي، مبقيت باغا والو. بكيت على داكشي وشكيت ودرت اللايفات وسالينا. دابا غير خذ خذ داكشي اللي خديتي وخليني نعاود حياتي، الله يرحم بها الوالدين. Y en a marre.